عسلامة، رمضانكم مبروك، ان شاء الله كل عام وانتم حيين بخير. صحة شريباتكم يا جماعة، من قلب العاصمة، من بحذا شنو والله ما نعرف، المهم من القصبة يوب. عندي نعمل براحتك. عسلامة، توحشتكم برشا، لقيت هذا في ال live. ماما قول لهم salut، قول لهم لي انت تتاسف على كلمة غلطة. ماما ماما، لا تفهمها ايش، لا تفهمها بوسة. عسلامة شادي، coucou. ما بالله سونسيتي لينا ماما. عسلامة اسمع. كلموها انتم. عايشك يا عسلة. كلمها. جيجي. تمام. نسيت لي في ال live. لا لا لا، امي معايا. salut coucou bonsoir، عسلامة ابراهيم. نعطيك نمروها وقولها demain، قولها عطاتني نمرو. صحة شريبتك، يعطيكم صح. مش بحذا جماعة رانيا. برا بشير. رجع شعرك ازرق. شعري مازال ازرق mais juste خاطر تو الدنيا ظلام شوية، ما تركبتوهاش. نفكر ولا بوجينك تجبدوا شعرك؟ أه والله rarement، خاطر شعري زايد، قلت لكم خاطر شعري زايد في ساعة الغلا باش نكمل ما تجيش بس voilà هاكم زي ال bleu. bonsoir عسل، انتي صحة شربتك، ميرسي. عزيزي تحلوا الزوز صبط. وصلنا الكرفان. مازلت فركين باللوطة. صحة شربتكم، فتى قمك، ميرسي. شوفوا انا كيفاش، مش لحظة، إذا واحد إذا اثنين. سلمي على ماما ماما ما ما وقت خدمة، وقت أمومة التوجه. شنو عملت له باش ما عادش يزيد؟ ليه si مازال يزيد، déjà تو شعري مزيت ولازم يقعد مزيت خاطر نهار السبت ان شاء الله باش نمشي نبدل اللون. شبيكة هاي، صحة شريبتك يا فير وصحة تاتو جديدة. حلو، salut خويا. شبيكم نور، j'adore نحبك محلاك، ميرسي عزيزي. كان تحكي على امك OK. امان علاش les appels؟ شبيكم؟ شيء شيء. حبيبي صحة شفتك، merci beaucoup. Non مانيش عاملة كيراتين، عملت قبل عندها période طويلة، حكيت صفة مش صفة عمناول، علاش عندها برشا. خويا الباهي براك، عايشك عايش فهمت. Live. ترجع. يا جماعة تليفوني فيه 4% وشنو ما قلت لي؟ نحط في السلطان احمد. OK وين كانت في القصبة، ما نهزش التليفون على خاطرني حالة live وتا bye bye plus. ال ticket.